لما جيت سالت واحد قلت له الصيانه بتاعت العربيه بتعملها كل قد ايه؟ قال لي كل سنه. ولما سالته ده غيرك بيعملها كل 4 شهور، قال لي عشان مادته ضعيفه. بص يا باشا، لو بعملها كل 4 شهور عشان مادتي ضعيفه يبقى انا امين، يعني انا بحاول احافظ لك على العربيه اكبر قدر ممكن. طب انت بتعملها كل 4 شهور ليه بقى؟ كان السوق المصري هنا لا يخلو من الفوطه الزفره وبريل والصابون. هتقابلك انا لازم احافظ على شغلي وجودته، فلازم اخليك تيجي لي كل 4 شهور. عندك واحد مس على العربيه فوطه زفره من هنا، هي الفوطه الزفره هتاكل الجرافين؟ الفوطه الزفره هتاذي الجرافين مش هتاكله، هتشوه شكله مش هتشيله. شكل العربيه مليان خرابيش، مش هتاذي الورنيش وتاكل السكنس بتاعه وتوصله لحته تكشيف الدهان. طمنتني؟ ممنوعه يعني؟ هي اكيد ممنوعه. هظبط شغلي النهارده وكمان 4 شهور وكل 4 شهور طول فتره الضمان. اقنعتني، يعني الماده مش ضعيفه يا باشا. ضعيفه ازاي؟ ده ادمز ده اللي اخترع الجرافين، كل اللي في السوق ده تقليد ليه. هو اول شركه قالت 10 سنين. البلوجر في امريكا كلهم بيتكلموا عن الموضوع ده ازاي 10 اختبارات وتستات وعملوا مقارنات، لقوه هو مكتسح اصلا.